السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم، مرحبا بمشاركتي الوفيات، وايضا نرحب بمشاركتي الجدد واللي اول مره تشوف قناتي. نقول اختي تفضلي اشتركي مع القناه، تفعلي مع زر الجرس باش هكا يوصلكم كل شيء. اليوم كما وعدتكم جبت لكم وصفه تاع البراونيز كما وعدتكم في الفيديو اللي فات. قلت لكم راح نحط لكم وصفه تاع البراونيز، وصفه بزاف شابه وخرج لي براونيز روعه. على بها بغيت نشارك معكم الوصفه. فيما يخص هنايا الوصفه مقادير بسيطه. اول حاجه رايحين نحتاجو هنا شيلات الزبده رايحين نحتاجو 125 غرام كما راكم تشوفوا، زوج مغارف ونص، 125 غرام تاع زبده. نحتاجو نص كاس تاع فرينه، نحتاجو كاس الا ربع تاع السكر، تقدروا تبدلوه بالسكر البني. ايضا نحتاجو زوج حبات تاع البيض، ونحتاجو هنايا لينوا ولا الجوز كما تبغوا، بندق ولا الجوز ولا فاني وخميره حلويات وزوج مغارف تاع الزيت. يعني مقادير بسيطه. واول خطوه اللي راح نديروها راح نحطو هنايا في كسرونه تاعنا، نحطو الزبده كما قلت لكم شيلات 125 غرام يعني زوج مغارف ونص. ونحتاجو نحطو معاها شيلات هنايا 200 غرام تاع شوكولا لازم تكون نوعيه جيده باش تخرج لكم براونيز تاعكم بنان. ذوبت الشوكولا شيرات مع الزبده، خليتهم يذوبوا، وقطعت هذاك البندق، هذوك لي نوا قطعتهم كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. خلطهم شويه تاع فرينه باش هكا ما يهودوليش في البراونيز، يبقوا يعني يتلموا كامل، ما يهودوليش في العجينه. ونروحوا للطريقه الثانيه، حين نحطوا البيض شيرات كيما وعدتكم كيما قلت لكم زوج حبات تاع بيض، معاها كاس الا ربع تاع سكر، ونحطو مغرف صغيره تاع لافاني، ونخلطو بالفوي بلا ما تستعملوا خلاط، غير بالفوي وتخلطوا غايه حتى تحصلوا على كريمه بالبيض والسكر. شوفوا نخلطوا غايه. شيلت هنا بعد ما دابت لي الشوكولا مع الدهان، نزيدوا معها زوج مغارف تاع الزيت. شوفوا ذوبتها غايه، قلعتها من فوق النار ونخليها تبرد لي شويه باش ما تخسرليش هذاك الكريمه تاع البيض. هنا بعد ما تفات لي الشوكولا والزبده اللي ذوبتهم، نحط تدريجيا هذيك الشوكولا على البيض ونبقى نخلط بالفوي. شوفوا تدريجيا كما قلت لكم شيلات 200 غرام تاع شوكولا، يعني انا استعملت زوج قوابس تاع مينه واحده قابسه فيها 100 غرام. نحطوا شيلات هنايا شويه نص مغرف تاع خميره الحلويات، تقدروا تستغنوا عليها تبغوا ما ديروهاش تاني. هنا انا استعملت غير نص مغرف يعني غير شويه. شوفوا تحصلت على هذا القوام. دوكا نحطوا شيلات الفرينه. فيما يخص الفرينه قلت لكم 70 غرام تاع فرينه، 70 غرام يعني ماشي بزاف، زوج مغارف كبار يكونوا شويه بومبي. نخلطوا. وهنايا شيرات انايا في الجوز في البندق حطيت 70 غرام تاني. تقدروا تبدلوا البندق تستعملوا قرقاع ولا كيما تبغوا. كيما تعرفوا البندق يجي بنين مع الشوكولا. الشيرات هنايا عندي انا بلا هذا تاع الومنيوم غادي نطيب فيه باسكو ما عنديش هنايا لي بلا في الحانوت صغار. من داك انا هنا خدمت لكم البراونيز خدمتها في الحانوت، ما خدمتهاش في الدار على بها ما عنديش لي بلا، تما انا درت هذا البلا. نتوما اذا درتوا بلا تاعكم تاع الدار تقدروا ديروا فيه تاني بابي كويسون ورق الزبده، وتفرغوا هذيك القوام تاعكم وتحطوه هكا تزوقوه من الفوق بالبندق ولا بالشوكولا، بقطع الشوكولا ولا بقطع تاع الاوريو. فيما يخص الطياب هنايا دالي 25 دقيقه حتى ل 30 دقيقه على حساب الفرن على درجه 130 درجه. شوفوا هنايا كي طابلي، كي تشوفوا البراونيز تاعكم يبري من الفوق ومشقق هكا من الفوق، اعرفوا بلي راه ناجح 100%. شوفوا هنايا انا جبت الخدمي وراني نقسم فيه، قسمته الى مربعات صغيره. شوفوا تحصلت على هاد المربعات، جا روعه. يجيكم هكا شوكولا من الداخل تجيكم دايبه، ويجيكم هكا شغل معلق، ويجيكم مشقق من الفوق. فيما يخص التزيين ثاني زدت له شويه شوكولا طحتيني من الفوق باش تمد بنا شابه. كما تعرفوا الشوكولا تمد بنا شابه في البراونيز. وميم براونيز شتو يبغوه البز يبغوه بزاف باسكو يجي بنين بالشوكولا وتجي من الداخل هذيك الشوكولا دايبه ويجي معلق. المهم خرج لي روعه وجا خفيف ما شاء الله. وهذه انا طريقتي تاع صنع البراونيز، وكل واحد وكيفاش
طريقته تاع البراونيز. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه وتجربوها، واذا عجبكم الفيديو شيرات ما تنسوش تخلوا لي ولا كومونتير، ودوكا شيرات نقول لكم تهلوا لي في رواحكم بالبزاف، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله مع وصفه اخرى الى ان شاء الله، ومع السلامه. وما تنسوش الشيرات، ما تنسوش كيما قلت لكم اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تخلوا لي كومونتير وتشتركوا مع القناه، وشهيتكم في الجنه حبيباتي.